اهلا وسهلا بكم اعزائي المشاهدين في حلقه جديده من برنامج قعده جدعان. في البدايه كده احب ارحب بزمايلي. ازيك يا شيماء؟ صباح الخير عليكي. وصباح الخير عليكي يا داليا. صباح الخير يا كريم. مع تزايد عدد المستخدمين لوسائل التواصل الاجتماعي وزيادة عدد البرامج بتاعة الشات والدردشة والتعارف، ظهر عندنا ظواهر زي اللي احنا اتكلمنا فيها قبل كده، سواء التحرش الرقمي او الابتزاز الالكتروني. ان انا بهدد الضحية ان انا انشر معلومات شخصية او سرية ليه، سواء بقى كان الهدف من ده اجبره ان هو يقوم بره في الموضوع ده ازاي لو اتعرضنا ليه. معانا الاستاذ ايهاب الانصاري المحامي. اهلا وسهلا بحضرتك يا فندم. اهلا وسهلا بحضرتك. ايهاب المنصوري. ايهاب المنصوري، اهلا وسهلا. بحضرتك. بعتذر. اهلا وسهلا بيك. اهلا بحضرتك يا فندم. اهلا وسهلا بيك. اهلا وسهلا بيك يا فندم. استاذ ايهاب، طبعا برحب بيك معانا، وناس كتير بيبقى عندها اسئله بخصوص موضوع الابتزاز الالكتروني. تمام. فازاي طبعا اكيد حضرتك لك باع من التجارب في هذا الموضوع وجوه المطبخ كده زي ما بيقولوا، واكيد اتعرض عليك قضايا من هذا الامر. فانا لما بتعرض للابتزاز الالكتروني، هل سهل ان انا اروح لمحامي واشرح له القصه واقول له ان هو يحل لي الازمه دي، خصوصا ان هي ساعات بيكون فيها صور او كلام مش لطيف؟ بصي، بسم الله الرحمن الرحيم. اولا طبعا عشان نتكلم عن الابتزاز لازم الاول نعرف المشاهد الجميل معنى كلمه ابتزاز. يعني في حاجه اسمها تهديد، وفي حاجه اسمها ابتزاز، وفي حاجه اسمها سب وقذف، في حاجه اسمها تشهير. النهارده هنتكلم عن ايه؟ عن الابتزاز. بس قبل ما نتكلم عن كلمه ابتزاز هقول لك معناها الاول. هي عمليه ترهيب، بنرهب الضحيه ونحاول نعمل خوف للضحيه بداخلها عن طريق المراسلات او العبارات او الصور او الفيديوهات، اذا تم الحصول عليها خلسه او اذا تم الحصول عليها عن طريق ارسالها من الضحيه بنفسها. بالظبط. يبقى احنا كده عندنا يقين ان هناك عمليات ابتزاز فعليا موجوده، وهي قضايا القرن الموجوده في مصر. لان التطور التكنولوجي اللي موجود في مصر وبيواكب مصر النهارده في العصر اللي احنا موجودين فيه النهارده تطور رهيب. النهارده التطور التكنولوجي كان موجود عشان يقرب المسافات ما بين الدول بعضها البعض، ما بين حضرتك موجوده داخل جمهوريه مصر العربيه وما بين حد موجود في الجزائر قريب حضرتك، زوج لحضرتك موجود هناك بيعمل او بيشتغل. فالتطور التكنولوجي كان موجود لسبب راقي، ولكن تم استخدامه من اشخاص يعني السلوك التربوي يكاد يكون منعدم، فتم استخدامه باساليب منافيه عشان نوصل لمنطقه اسمها الابتزاز الالكتروني. طيب دلوقتي احنا عشان نيجي نقول ابتزاز، لا، هو ابتزاز دي جنايه مش جنحه. بس في حاجه اسمها في بدايه الامر ما بين الطرف الاول الضحيه والطرف الاخر المبتز، هنسمي المتهم مبتز لحين وصوله الى ايه؟ الى قاعه المحكمه. طيب دلوقتي لما نقول مبتز ونقول ضحيه، احنا عشان نخلي كمحامين او كمستشارين قانونيين نخلي النهارده في واقعه ابتزاز، لان انا مش مألوف ليا ان انا اشتغل واقعه جنحه. المبتز جه هدد سي الضحيه بصورها اللي هي ارسلتها ليه بارادتها، اللي هي اصلا عندها تخوف ان هي تتكلم او تنطق بسبب ان هي يقينا بداخلها انا النهارده هيتم عقوبتي. من مين؟ هيتم عقوبتي من انا اللي ارسلتها. لا، مفيش الكلام ده. القانون يكفل حمايتك، ولا جريمه ولا عقوبه الا بنص يجرمها. مفيش النص اللي يجرم ارسال صور ليكي برضاكي، ولكن النص النهارده بيجرم ان حضرتك الصوره اللي ارسلتيها هيتم نشرها بغير رضاكي. يبقى احنا كده بنعرف المشاهد اولا، الاب والام، بنعرف الضحايا، بنعرف صغار السن وكبار السن ان النهارده القانون بيكفل الحمايه. مش معنى ان في صور تم ارسالها عن طريق علاقه عاطفيه تمت ما بين سين وبين صاد، وكان الاثنين في علاقه عاطفيه، والعلاقه دي كانت علاقه ساميه في بدايتها،
لان كل انسان في بدايه علاقته اذا كان عاطفيه او اذا كانت علاقه حب او خطبه بيظهر اجمل ما عنده من بدايات. فطبعا الثقه اللي حضرتك اديتيها للشخص بواقع العلاقه الجميله اللي ما بينك وما بينه خلتك تبيح انك انت ترسلي له بعض الصور لسفره، لالحاحه، لدخوله بيتكم، وخلاص اصبح واحد من اطراف العائله. فالخطأ ما بيكونش خطأ الضحيه بمفردها، ولكن هو خطأ موجود داخل كل بيت، لان ده سلوك تربوي. لازم عشان ننشئ بيئه صالحه نبص الاول للسلوك التربوي اللي موجود جوه كل منزل موجود في جمهوريه مصر العربيه وخارج جمهوريه مصر العربيه. طيب بحكم خبره حضرتك ايه اكتر فئه جات لك كانت بتتعرض للابتزاز؟ على حسب بقى. احنا قلنا تتعرض لايه؟ للابتزاز. لا، في اشكال ابتزاز. انت النهارده عشان تعملي لي منهجيه خاصه تدخل مكتبي وتقول انا بتعرض للابتزاز، قولي لي ايه الشكل اللي بتتعرضي له؟ يعني هي 90% من الحالات اللي زي حضرتك قلتها بتبقى علاقه عاطفيه، تبادل صور في بداية برضاها. الامر الخاص بواقعة الابتزاز كان علاقات عاطفيه، ما تمام. كناش بنقول ان في مشكله. صح. لان العلاقات العاطفيه هي ايه اساسها؟ هي علاقه ثقه وعلاقه حب وعلاقه سمو ما بين شخص وما بين اخر، في زواج هيتم، ده ما فيش مشكله فيه. احنا المشكله الاكبر بقى والادهى من ذلك اللي الناس بقت تتخذها وظيفه من وجود صفحات مجهوله ومشبوهه. الصفحات دي بتدعي ايه؟ وجود سحر، وجود دجل، وجود شعوذه، بيلجأ ليها اللي في خارج مصر واللي في داخل مصر واللي في قبلي مصر واللي في بحر مصر. بيلجأوا ليه؟ لان النهارده الصفحه دي بتناشد انا عندي القدره على الجلب، على السحر، على ان انا احول لك حياتك لحياه رفاهيه، على ان انا انجحك كطلبه صغيرين بيتم استهدافهم، هنجحك ثانويه عامه، هنجحك. بيتم الدخول في البدايه للصفحه المشبوهه اللي عامله اعلانات وعامله وجود وكيان، بيتم الدخول ليها عشان خاطر ايه؟ عشان خاطر ياخدوا معلومه، ولكن هو بدخوله لاخذ المعلومه هو اصلا معد ليه الاعداد الكامل لصيده كفريسه، ضحيه الفريسه المستنياك. بنشوف حاجات كمان غريبة قوي دلوقتي، يعني اليومين دولت بلاقي ان الزوج بيهدد زوجته. ليه بقى؟ احنا هنقول ليه؟ هو بيهددها ليه؟ ما هو ده انعدام دين وانعدام اخلاق وانعدام كل حاجة. يعني السلوك التربوي اللي موجود اصبح منعدم، مش على الكافه طبعا، على بعض الفئات اللي بنتكلم عنها اللي هي عارفه نفسها، اللي احنا بنقصدهم، اللي هو كل واحد عارف نفسه من جواه هو ايه. النفس البشريه اماره بالسوء. تمام؟ طيب دلوقتي احنا لما نيجي نلاقي زوج بيحاول ان هو يهدد زوجته بصور هو اصلا كانت حلالك بالظبط، وانت متحصل عليها منها برضاها، مفيش مشكله، بس رفعها ونشرها بغير رضاها يعاقب عليه الماده 327 فقره اولى جنايات، 10 سنين مشدد في المنصوره واخدينها. فدلوقتي احنا بنيجي بنتكلم هو ليه بيعمل كده؟ اسكات حضانه، عايز يسكت من عليها الحضانه، عايز يدمر لها حياتها عشان خاطر ياخد منها الاطفال عشان ما تستحقش النفقات الخاصه اللي هم اصلا اولادك. بالظبط. طيب دلوقتي في حاجات تانية برضه ظهرت، ما الابتزاز يعني بقى اوسع واشمل دلوقتي. احنا كل التطور ما بيظهر كل ما الابتزاز بيحاول ان يبقى شكله اكبر في حياتنا الطبيعيه. طيب في اعلانات، الاعلانات دي بيتم تداولها على مواقع التواصل الاجتماعي. طبعا دي بتصطاد ضحايا الخاصين بالاحتياج للعمل. بيعمل اعلان ان هو عايز ناس محترمه تشتغل في مكان ما، بيدخلوا الناس اللي هم مستهدفين عشان خاطر يشوفوا النهارده المشروع او علاقه العمل عباره عن ايه. طبعا هو اول حاجه بيقول احنا لازم الاول سي في، وبيدرس الضحيه. وطبعا هو لما يدرس الضحيه والضحيه تستجيب له، ما هو ده اكبر غلط من الضحيه، لان المفروض اصلا عشان تشتغل انزل ودور في مكان اكل العيش اللي انت عايز تاكل فيه عيش بشركه معلومه المصدر وليس مجهوله. احنا بنناشدك عشان نقول لك ابعد عن الصفحات المشبوهه والمجهوله والاشخاص الغير معلومه لديك. تمام. بيتواصل، هو بيدخل لها في الاول عن طريق سكه التعارف. التعارف في الاول، مواقع التواصل الاجتماعي بيتم الدخول، وهي اللي بتدخل عشان خاطر هي اللي محتاجه العمل. بالظبط. بالفعل بيتواصلوا مع بعضيهم، بيتعرف على الفريسه، ممكن يجيبها مكان ما، بيتم اعداد بيدرس نقط ضعفها الغرائز اللي هو حاببها لغايه لما تبقى احد ضحاياه، وبيتم اخذ مبالغ ماليه او طلب او في الحاله اللي زي دي الضحيه تقدر تاخد حقها ازاي؟ الضحيه اول حاجه مش هتعرف تاخد حقها بالسكرين شوت. انا كل ما بيكلموني يا مستر كريم بيقولوا لي طب يا فندم احنا معانا سكرين شوت موجود دلوقتي احنا نقدر نعمل بيه محضر. لا طبعا،
النهارده عندك جميع البرامج اللي موجوده دلوقتي على السوشيال ميديا او الاب ستور او الاندرويد او الكلام ده كله، برامج عندها كفاءه الاعداد لسكرين شوت. فهي عشان سهوله اصطناع السكرين شوت الخاص بالفيسبوك او بالتويتر او بالتليجرام او الكلام ده كله في سهوله. عشان كده لما نيجي نعمل محضر لازم اول حاجه يبقى فيه تسجيل شاشه. طب تسجيل الشاشه ايه فايدته؟ اولا بيبعد عنك ان الشخص نقول ده مصطنع الدليل. ثانيا ما هو في دلوقتي ما هو المبتز صايع، اصبح عنده القدره ان هو يشوف الكريم والاساتذه المحترمين الافاضل في القناه المحترمه عشان يشوف بيتكلموا عن ايه ويعمل العكس وياخد باله. طب ما هو دلوقتي هيعمل حركه حلوه، هيرسل وبعد ما يرسل يحذف. طب ما احنا مشغلين تسجيل الشاشه، احذف براحتك. بس اهم حاجه لما نيجي نشغل تسجيل الشاشه في نطاق الجرم اللي بيتم، مش عايزين نشغله من خلال هاتف نقاش، احنا عايزين نشغله من خلال لابتوب او جهاز كمبيوتر عشان يبقى ظاهر الرقم التعريفي اللي موجود اليو ار. ايوه لا عاوزين نوضح دي اكتر عشان دي نقطه مهمه جدا. اول حاجه البصمه بتاعت حضرتك متفقه مع بصمه الدكتوره؟ لا طبعا. متفقه مع بصمه الدكتور؟ لا. طيب البصمه دي ربنا ميزك بيها ان مفيش حد في الكون ينفع ان هو يبقى نفس ذات البصمه. نفس القصه في العالم الفضاء اللي احنا بنواجهه اللي هو الانترنت او التواصل الاجتماعي. كل انسان في الوجود ليه علاقه بالتواصل الاجتماعي، اكونت او فيسبوك او تويتر او واتساب او الكلام ده كله، ليه رقم. مش معروف ان هو دكتور كريم، معروف رقمه كام. بصمه رقميه يعني البصمه الاي بي، حاجه اسمها اي بي الكترونيه. تمام. البصمه الالكترونيه دي بتقول هو دخل فين وعمل صوره فين وعمل ايه وفيديو. في ناس بقى اللي هم الناس اللي بيقولوا لك احنا دلوقتي بندخل في بي ان اللي هو المتخفي، او الناس اللي بتقول لك احنا هاك. طب دلوقتي انت جميل جدا، انت عشان توصل لدرجه انك انت تخرج من النطاق ده اللي هو المعروف، الرقم المعروف، الرقم التعريفي، البصمه الالكترونيه بتاعتك اللي هي زي بصمه صباعك بس على الايه، على موقع التواصل الاجتماعي، عشان تخرج منها لرقم او تتخفى لازم تسيب اخر بصمه اللي هي الرقم بتاعك اللي معروف، وتدخل من خلالها لمزود خدمه يبيح لك انك تبقى في بي ان. طب احنا عندنا القدره في مصر هنا كاداره عامه للتكنولوجيا والمعلومات ان هم يخاطبوا مزود الخدمه الاخير اللي كان ظاهر فيه وتخفى بعده، ويخاطبوا من الجهه دي للجهه الاخرى الفي بي ان، لان هو مزود خدمه اصلا. انت بتدفع له مبالغ ماليه كممول عشان تقول انه في بي ان، بس عندنا القدره ان احنا نجيبه. في بقى حاجه ادهى من ده كله، حد في خصومه بينه وبينك. تمام. والخصومه اللي بينه وبينك قال لها هعمل حركه حلوه وقال لها هجيب خط من اي حد مجهول. ايوه. وهيجيب خط وهيركبه ويعمل بيه اكونت عشان يبقى في امان ومأمن بقى. ايوه. ويقعد يكلمك ويقول لك فاكره لما كنت في القناه كذا كذا انت عملتي كذا كذا وانا هدمر لك حياتك ومعايا صور ليكي ومعايا فيديوهات ليكي وانت اللي بعتها بنفسك وانت مرتبطه والكلام ده كله. احيانا بيسيب الدنيا كلها ويروح يشتغل من سايبر. احنا هنتكلم فيها. هنتكلم. عايزين بقى نسال في الحته دي بالذات. دلوقتي الشخص اللي هو عاوز يصبح متخفي وبيخش من سايبر من اكونت مش معروف وطبعا من مكان مجهول ومش معروف ان الاي بي ده بتاعه، هل السايبرات دي عليها رقابه قانونيه؟ ده رقم واحد. في حاجه بقى احنا النهارده ولما بنتكلم عن الرقم دوت، ما احنا بنمثل برقم غير معروف لانه مش رقمها اصلا، مش رقم المبتز اللي هيهددها، ده رقم هو شاريه الشارع. بالظبط. تمام. احنا بنمثل هذا المثال ولكن سؤال جميل جدا. طيب دلوقتي في حاجه فرق ما بين الرقم، حاجه اسمها مالك الخط ومستخدم الخط، اللي هو مستخدم الحاجه دي او الحاجه دي او الحاجه دي او الحاجه دي، اللي هو استخدم اللي عمل الجرم. طيب دلوقتي لما نيجي نعمل محضرنا في الاداره العامه للتكنولوجيا والمعلومات، بس اذا كان لها علاقه بالسوشيال ميديا او الانترنت، يعني ما تجيش تقول لي النهارده انا بيتم تهديدي او ابتزازي بان انا حد بيكلمني في التليفون وعايز اعمل محضر في الانترنت، لا، انت كده اختصاص الخاص بيك مباحث اتصالات. رساله اس ام اس جات لك مباحث اتصالات. طب انترنت، كده بقى ندخل الانترنت عشان نجاوب على السؤال بتاع يعني كده نوضح حاجه ان كل حاجه وليها اختصاصها، لانه دايما اي حد بيحصل له اي مشكله يقول لك انا هروح مباحث الانترنت. لا، مباحث الانترنت كل ما لها علاقه بالانترنت او يبات ببيانات، لكن ملوش علاقه بالاتصالات. الاتصالات اسمها مباحث اتصالات معروفه، اللي هي السنترال اللي موجود جواها مباحث اتصالات، بتروح تعمل محضرك بالاس ام اس اللي موجود عندك وبتعمل محضرك بالمكالمات اللي انت مسجلها. مفيش اي مشكله انك تسجل مكالمه خاصه بانتهاك خصوصيتك او بتدميرك او بتهديدك او بابتزازك. طيب كل حاجه هل بيتاخد بالتسجيل ده قانونيا؟ ايوه، ما انا بقول لك مفيش مشكله. بس انا عايز ارجع بس للنقطه بتاعت المستخدم الفعلي اللي هم بيهربوا منها. كل واحد عايز يهدد حد مشتري خط جديد. صح فعلا. تمام.
اول حاجه طبعا بتعملي المحضر بتاعك في مباحث الانترنت، واتفقنا ان السكرين شوت لما يتم الاعتداد بيه وتعملي تسجيل شاشه من خلال لو فيسبوك يبقى لابتوب، ولو واتساب اعملي عادي بالتليفون بتاعك، عشان خاطر لو حذف حاجه يحذفها براحته، مفيش اي مشكله بالنسبه لنا احنا. تمام. بعد كده بتتوجه للاداره العامه للتكنولوجيا والمعلومات، يكون معاها بطاقه الرقم القومي، من 16 سنه تقدر تعمل محضر. اول ما يبقى معاها رقم قومي بطاقه رقم قومي اطلعي اعملي محضرك بمفردك من غير ما حد يقول لك ولا يسالوا عن اهلها ولا يقول لها طب اهلك فين، طب لان في بعض الناس تقول لك انا مش عايز اعرف اهلي لا يموتوني او يقتلوني. يمكن لما تعمل اجراء وترفع الرايه بتاعتها البيضاء انها عملت اجراء واهلها يعرفوا ان فعلا ايه هي اخطات، وفي نفس الوقت حاولت انها تعالج، تخف من عليها شويه ومن على حدتها شويه. بيعملوا المحضر بتاعهم في الاداره، بتعرضي على ضابط فني وبعد كده بتعرضي على ضابط جنائي. انت بتمشي، ايه اللي بيحصل بعد كده؟ الخط اللي تم تهديدك بيه انت واثقه انه مش هو، ولما جيتي كشفتي عليه اتضح انه مش هو. في حاجه اسمها بقى معمل تتبع او معمل الكتروني، معمل خاص بالاداره العامه للتكنولوجيا والمعلومات، اللي هو بيخاطب مزودين الخدمه اللي موجودين في امريكا وموجودين في اي دول اخرى. بيزودهم بالخدمات وبيبقى فيه اتفاقات ومعاهدات مع ما يتفق مع الشرعيه الخاصه بالفيسبوك برضه. يعني ما نجيش نقول مثلا احنا عايزين معلومه من فيسبوك وما نتفقش مع الشرعيه بتاعتها. لا، لازم تكون بتتفق مع الشرعيه، وفي اتفاقات ما بين مصر وما بين الدول الخاصه بالمواقع التواصل الاجتماعي مزودين الخدمه بتاعتها. بيعملوا حاجه اسمها معمل. المعمل ده طبعا مش عايزين نبيح هو عباره عن ايه، لان دي خوارزم وادوات ومعدات خاصه بالاداره وما ينفعش احنا نتكلم عنها عشان ما نعرفش اللي هو الهاك او اللي فاكر نفسه ان هو عظيم الشان الكلام ده كله. لا بس احنا عايزين نقول لك في النهايه، يمكن انا جايب معايا نموذج، النموذج ده مكتوب فيه هنا باجراء التحريات تبين لنا ايه مستخدم فعلي. جبنا الشخص الحقيقي مستخدم فعلي. طب المستخدم يعني الفعلي هنا الحته دي عايزين برضو نوضحها للساده المشاهدين ان ده المستخدم الفعلي. حتى لو كان من شريحه او خط او اكونت مجهول مهما كان من اي بورت او واي فاي مهما كنت، كفاءه مصر عاليه لابعد الحدود. احنا النهارده عندنا القضيه اللي موجوده اللي قدامي دي اللي انا بناشد حضرتك بيها، لسه واخدين فيها حكم امبارح قدام الدايره 12 جنايات السلام. حد هدد حد بالقتل، كتابه هقتلك بسبب صور، بسبب فيديوهات، قال له هقتلك. اتعاقب بموجب الماده 327 فقره اولى و306 و308 مكرر و309 مكرر والف وب عقوبات غير بخلاف قانون 175 ل 2018. ده تم اعداده لمعاقبه المتهمين او الجناه. وقانون 10 ل 2003 تم اعداده لمعاقبه المتهمين ايضا. يبقى طبعا زي ما قال استاذ ايهاب انه لا مفر، مفيش طريقه هتقدر تصيع بيها على الحكومه، لان حكومتنا ممتازه جدا وعارفه تقوم بدورها وكمان متقدمه، وزي ما انت فهمت بتتواصل مع كل دول العالم وبتعرف تجيبك من الاخر. المهم يا دكتور فالغلط ملوش رجلين، تنشدهم انهم يعملوا اجراءات بالظبط. هو طبعا يا استاذ ايهاب يعني انا في الختام انا بشكر زميلتي داليا وبشكر شيماء، وبشكر طبعا حضرتك، وانت دايما عارف ان الكلام في الموضوع ده زي ما بيقولوا الحديث شيق ولكن الوقت ضيق. وطبعا استنونا في حلقة جديدة من برنامج قعدة جدعان.